السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. البنات غادي ندير معكم وصفه تجي بزاف بنينه. عندي الشوفلير، عندي هنايا كما كنتو تشوفوا حبه بيض، شوية معدنوس وقزبر، وشوية تاع بصل، جوج فصوص تاع توم، صدر تاع دجاج مرحي. هاد الوصفة الشيره تجي بزاف بزاف بنينه وفي نفس الوقت جدا راقية. هنايا درت البنات شوفلير، انا كنت فورته، عندي راس متوسط تاع شوفلير فورته ومن بعد هرسته وخليته يبرد تماما. عندي حبه تاع بيض، شوية معدنوس وقزبر كما قلت لكم، والصدر تاع الدجاج تاني ربع صدر تاع الدجاج رحيته، وشوية تاع بصله ما كثرتش، كانت عندي بصله هذيك الطويلة الخضراء اي درت منها شوية، ودرت جوج فصوص تاع توم، وما ننساش كذلك جبن مبشور. ما عندكش هاد الجبن ديري جبن اي نوعية راها متواجدة عندك ديريها. هنايا غادي ندير شوية تاع قرفه، شوية تاع الزنجبيل يعني سكين جبير، وندير كذلك حباباتي شوية تاع بابريكا، فلفل عكري، فلفله حمراء، ندير شوية تاع راس الحانوت يعني توابل مشكلة، يعطيه واحد المذاق بزاف بنين. هنا ندير شوية تاع كمون، كما تعرفوا الشوفلور يوعي الكمون، وانا كيف فورت الشوفلور درت معاها الرند وشوية تاع كمون وشوية تاع ملح، حاجة باينة ما نكثروش لاخاطش راني دايرة شوفلير كيفاط درت معاه شوية تاع ملح. هنايا زوج مغارف تاع فرينه، ونخلط كاع المقادير اللي درتهم غاية شغل نعجنهم حتى يتشربوا هذوك les épices وداك البيض وكاع، ومن بعد غادي نديروا المرقه تاعهم اللي غادي نطيبوهم فيها ويجوا بزاف بزاف بنان. تبعوا المراحل الشيرات، راني متاكدة هاد الوصفة غادي تعجبكم. هي سجليها شهر رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. كما تعرفوا في رمضان نخمو هكاك وصفات جدد، نبغيو نفرحوا العائلة تاعنا. شوف لي مشي كما كل خطره هكا تفوريه ولا تفيديه وتقولي تقلي فيه وكاع، راكم عارفين ديك الوصفة بغينا نبدلوا ونتحايلوا عليهم، مع راه رخيص شوف لي كاع نتحايلوا عليهم شوية هكاك باش هما في نفس الوقت يفرحوا ويحسوا بلي ماهمش ياكلوا في الشوفلور. هنايا البنات في كيكوطا درت شوية تاع دجاج، شوية تاع زيت، وغادي نقطع شوية تاع بصل. انتي البصله اللي متواجدة عندك ديريها، رحيها في ال hachoir حبيبتي ولا غير بيديك بال râpeuse يا وديريها. انا قطعت غير بالخدمي هذا مكان كيما راكم تشوفوا. نزيد تاني جوج فصوص تاع الثوم. شيرات ولا غير توحشتكم بزاف بزاف، ربي يعطيكم مالكم متمنين ان شاء الله. امهاتي غالياتي خواتاتي بناتي ربي يحفظكم. شكرا على هذوك les commentaires اللي راكم تخلوهم لي، دوك التعليقات جد رائعة يحفزوني والله لكم بالمثل. اي وحده تقولي ساره نبغيك بتوهر نبغيك نموت عليك، اي وحده تقول لي ساره وصفاتك شابين، نقول لك ربي يحفظك. شوفوا البنات درت الثوم ودرت ثاني زوج وريقي تاع من بعد ما غسلتهم غاية باش نقول لكم على وصفه كاع شي درت فيها خير ننسى روحي. درت شوية تاع ملح كيما شفتوا حباباتي، نحاول نقليهم غاية باش شوفوا البنات كي تقلوا المرميطه تاعكم الماكلة تاعكم تجي بنينه، يعني ماشي غير ديري كلشي بارد في بارد لاخاطر ما تخرج لكش بنينه، خصوصا الدجاج اللي قلك تقليه غاية. هنايا البنات اللي عندها الخردل دير مغرف صغيرة تاع خردل، ديروها تاني في الشوفلير كي درناه باش يجي بنين. كما تعرفوا الدجاج يبغي الخردل وكاع. هنايا درت تاني ملعقة تاع طماطم مركزه، واللي تبغي jambon دير، اللي ما تبغيش ما ديرهش ماشي مشروط. شوية تاع السكين جبير يعني الزنجبيل، شوية بابريكا يعني فلفله حمراء، وشوية قرفه. اللي ما عندهاش قرفه غبرة دير عود احسن، ودير غير شوية لخاطرش علاه المرقه هذه اللي قديري فيها قرفه باش تجيك بنينه. غادي نحرك كيما شفتوا كاع المقادير اللي درتهم غاية، ودروك نمرق بالماء. شوفوا تاني باش تجيكم المرقه تاعكم بنينه ما تكثروش الماء، تجي راويه بزاف ما تجيش بنينه، ما تكثروش، ديروا شوية باش تجيكم يعني خاطره ثقيلة وتجي في نفس الوقت بنينه. هذيك هي. هنايا البنات درت شوية تاع حمص راه طايب البنات، طيبته غادي ما يشدليش وقت والماء ما غاديش نكثر. شوفوا يا قسم ما يطيب لي هذاك الدجاج هذا ما كان. زعما اللي ما عندهاش الدجاج ولا تستغنى عنه ما ديرهش حبيبتي، ديري غير jambon ولا ما ديريش كاع jambon. بعد هذوك les boules اللي خدمناهم بالصدر تاع الدجاج ديريهم فيه يطيبوا. دوك تشوفي هنايا من بعد ما خليتها ارتاحت غاية تشربت كاع هذوك les épices، غادي نشكلها les boules كيما هكا البنات شوية كبار. وجبت الفرينة، لازم ديري هذه الطريقة باش كي تقليهم تجيك يجوا الحبات مقرمشين يجوا بنان. هنايا درت لهم الفرينة كما راكم تشوفوا. ايا واللي التحقت بالقناة نقولها مرحبا بك، اسعدني وجودك كثيرا. ما تنساش تشتركي فضلا وليس امرا، تضغطي على الجرس باش يوصلك مني كل جديد. ايا الشيرات بارطاجوا لي فيديوهات تاوعي مع اصدقاء نتاوعكم، مع اماتكم، اخواتاتكم، صحاباتكم، جوارينكم، دبروا رسامكم. هيا بارطاجوا لي البنات الله يخليكم. غادي ندير لكم وصفات بزاف شابين هاد الايامات. كما قلت لكم كاين المعقوده، معقودة تاع البطاطا، تاع الروز، تاعي درتها لاختي اللي قالت لي ديريها لي ان شاء الله. هنايا كما راكم تشوفوا هادو les boules قطعت لي كمية لاباس بها. هنايا في مقلة درت شوية زيت، شوية كثرت الزيت باش تعرفوا ولا باش طيب لي غاية، وهذاك الصدر تاع الدجاج اللي درناه يطيب مليح ويجي مقرمش. ايا كيما راكم تشوفوا الشيرات، قلت لكم تاني درت لكم حريره تاع وهران تجي شابه وخفيفة، درت لكم تاني بورك بحشوه جدا اقتصادية، وتاني درت تحلية تاع الموز. هاي الشيرات باش تبارطاجوا لي الفيديوهات تاعي وتقارعوا لي الفيديوهات اللي غادي نحطهم لكم ان شاء الله. وكاين روتينات، كاين افكار، تدابير من الرحمن. نحتاج منكم الدعم والتشجيع، ما تنساوش ديروا لنا like الله يخليكم. وهاد الوصفة غير سجليها، حرزي ما تسجليهاش حبيبتي وديريها للزوج تاعك وولادك وعائلتك. راني لما سجلتيهاش راكي غادي تراطي، ديريها حبيبتي وخلعيهم. هنايا الشيرات كما راكم تشوفوا غادي نخليها حتى تاخذ داك اللون الذهبي ونقلبها، نحس باللي طابت، نقعد نقلب فيها حتى طيب من الداخل كما راكم تشوفوا. الله يخليكم البنات ويعطيكم ما راكم تمنيين ان شاء الله. ربي ينجح لكم ولادكم في الدراسة نتاعهم ويوصلوا لاعلى مراتب ان شاء الله باذن الرحمن. واللي ما عندهاش الدريه نقول لك ربي يرزقك بالدريه الصالحة، الصبر حبيبتي. واللي ما تزوجتش نقول لك تاني ربي يرزقك بالزوج الصالح. شوفوا الشيرات انا اللي ندعي لكم اي فيديو وصفه روتين ندعي لحباباتي الخاطرش عليه نبغيكم ونموت عليكم. هنا الشيرات المرقه رديتها في هذا كما نقولوا مقلة تكون شوية عريضة. هايا غادي ندير دوك les boules اللي خدمتهم الشيرات، خدمتهم وقليتهم بالفرينه وكاع باش يتشربوا غاية. ديري دي الطريقة باش تشرب هذاك الروا تاعه اللي فيه les épices وكاع ويجي بنين. ومن بعد نوريكم صحن التقديم باذن الرحمن. شوية تاع قزبر المعدنوس، نبغي البنات انايا القزبر المعدنوس في الماكلة، خصوصا القزبر يعجبني، وني ما تبغيش ما ديرهش ماشي مشروط. هنا ها ولا البنات هنايا ها العجب. هنايا الشيرات اختكم باغي ترقد. هنا الشيرات كما راكم تشوفوا المرقه تاعي صارت جاهزة وقدمتها لكم بهذه الطريقة. نتمنى تسجلوا هذه الوصفة عندكم وتسيوها الله يخليكم. ما تنساوش ديروا لنا البصمة باش فيديوهات تاعنا يزيدوا شوفوهم ناس واحد اخرين في العائلة تاعنا تزيد تكبر بفضل ربي سبحانه وبفضلكم. قسمت لكم الحبة باش تشوفوها راها طرية وطايبه من الداخل ما شاء الله. ان شاء الله نكون خفيفة وظريفه عليكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. نبغيكم بزاف بزاف ونموت عليكم.